انتي مش قد الهوى، سيب الهوى الناس. لاني انا ارجل وانضف بكتير من اني انفي. بص بكره هتبقى فين لو باب انا قفلته؟ ظلم حد انا اخواتي كلهم، يعني انا بالذات اللي لما بزعل بقص شعري. بس انا طالبه من الشعب المصري والعربي ان اي حد يشوف الانسان ده يبونه عليه يبونه. بس انا ممكن كلمه تتعبني وكلمه تخليني اروت للسرير، ما اقدرش اقوم. ما مرت علي ايام قلت يا ريتني ما كنت نجمه. كتير مفتحين لكن عمي قلبهم أعمى.